السلام عليكم شباب. فحل درجة أولى أليف، هاي بالإيد ما شاء الله. الطير بيه ريشة بيضة، هسه طالعة نسل بيضة، وبيه مريش تق جنحه مريش أبيض. هذا الطير خير من الله شباب. هذا الطير خشانة وأليف. تعال هلا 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 هلا. هذا شباب الطير الشراي، راح اخلي رقمي يدق عليه، مكان حي التراث البياع. شباب الطير خير من الله. بالايد بالايد، مكاني بياع حي التراث بغداد. مكان حي التراث البياع بغداد، يم جامع البستاني. هذا الطير شباب. هاي الريشة بيضة شباب. الطير خير من الله. هل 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 هل. ينباع بدون قفص الطير شباب. هذا ذيله نسل مطرز كلش حلو. والطير جناحاته نسل، يعني امس كان متلك الطير. هلا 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 هلا. يلا يلا، تكه حلو تكه حلو تكه حلو.